سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد معايا بالقناة ديالي مريم شانيل. اليوم جيت نقدم لكم واحد الفطائر كيجيو زوينين معمرين، كتجي بحال الوريطه. كنتمنى تعجبكم ونتمنى تجربوها وتردوا عليا كيف جاتكم. المهم كملوا معايا المقادير ديال هذه الوصفه. الناس انا جبت لكم دابا المقادير. غنحتاجو هنايا زلافه ديال الفرص مع نص زلافه ديال الفينو. انا عبرت بهاد الزلافه، يعني القياس اللي غديروا ديال الفرص ديروا نص ديالو ديال الفينو. كنحتاجو هنايا معلقه الملحه، معلقه سنيده، وربع كاس ديال الزيت ما يعادل 3 المعالق كبار. وعندي هنايا كما كتشوفوا غادي نخلطوا فرص مع فينو بهاد الطريقه. نديرو حفاره، نكبو معلقه صغيره ديال سنيده، نكبو معلقه صغيره ديال الملحه. سمحوا لي البنات، ما نسيت ما قلت لكمش حتى ساشيه ديال الخميره كيميائيه، خميره حمراء من فئه ديال 800 غرام. نسيت ما قلت. قولوا للغي تاملتي جود بوصلك على العشيق يا مغي. بعد ما جمعتها واحد شويه هكا يدي، هانتوما غادي نزيدوها دابا داك القياس ديال الزيت اللي كان باقي لي، نزيدو نكبو عليها. عادي ندير بحال اللي غادي ندلك. هي البنات راه ما كتجيش قاصحه وما كتجيش خفيفه. اللي ما بغاش البنات يدلكها يمكن له يخليها غير يجمع هاد الزيت هذا اللي كبينا فيها، ومن بعد يديرها في ميكا ويخليها شحال ما خلاها مزيان هكا. نبقى ندخل فيها داك الزيت، ندخلوه فيها هكايا حتى كتجمع لنا داك الزيت والعجينه ديالنا كترطب معانا. واخا البنات تشوفوها كتقطع معكم هكا راه عادي، متخافوش منها. اللي عنده العجانه يحطها في العجانه تدلك مده ديال 5 دقائق، اللي ما عندوش يدير لها الطريقه هذه. كما قلت لكم البنات ما تخافوش منها، راه كتجمع. هانتوما البنات صافي اون فوا نشوفوا بان البلاصه اللي كنعجنوا فيها ما بقاش فيها الزيت، صافي كنجيبوا ميكا بلاستيكه كنحطوها فيها، كنخويو النفس، كنسدوها نديروها هكا بهاد الطريقه. وصافي البنات كنمشيو كنوجدوا الحشوه ديالنا. المهم خليوها ما بين ثلث ساعه نص ساعه، المهم شحال ما خليتوها البنات ترتاح حسب نتوما. كما كتشوفوا ما دالكينهاش، هي كانت قاصحه واحد شويه، الزيت كيزيد يرطبها. وفاش كنديروها في بلاستيكه كتسدلك راسها، يعني شحال ما خليتوها في بلاستيكه شحال ما مزيان. انا البنات نوريكم واحد الحشوه ساهله اللي كنديرها انا، اللي غنديرها لهاد الخبيزات ديالي. وانتم بامكانكم ديروا اي حشوه، عندكم بزاف ديال الاختيارات. المهم غادي نوريكم الحشوه اللي عندي انا لهاد العجين. البنات الحشوه اللي اختاريت ندير فيها 2 حبات ديال الخيزو مفرومين، حبه ديال البصله مفرومه. هنايا عندي صدر ديال الدجاج طحنته رديتو كفته بشويه ديال الربيع وحبه صغيره ديال البصله. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الزيت، عندي شويه ديال الربيع مقطع قزبر معدنوس. بالنسبه للعطريه البنات غنصوب شويه ديال الابزار، ضامه ديال الكنور ديال الدجاج. اللي ما بغاش تستعمل الضامه يمكن لها دير العطريه ديال الدجاج، ولا تستغنى عليها ودير المليحه. حيت انا هنا راه ما عنديش الملحه حيت كنور مالحه. وعندي هنا شويه ديال الزعتر. غنحط هادشي كامل غادي نحطو في هاد المقله وغنخليه يتشحر ونخليه يبرد واحد شويه ونرجعوا للعجينه ديالنا.
المهم بنات، الحشوه ديالي راها طابت وخليتها تبرد، حطيتها تبرد، شحرتها مزيان حتى ما كيبقاش فيها الماء. كنجي للعجينه ديالي كنحيدها من الميكا كما كتشوفوا، راها بحال مدلوكه، كيخرجوا فيها داك الفقاعات، يعني راها مدلوكه مزيان. واخا حنا ما دلكناهاش، من الطريقه ديال الزيت ودلكي واحد شويه بالزيت، تجمعي فيها الزيت وتحطيها في الميكا وتخليها ترتاح، راها بحال اللي كتدلكيها ولا بحال اللي كتعطي العجانه تدلكها لك. المهم بنات، هنايا كنديرهم كويرات وكنخليهم عاوتاني يرتاحوا. بالنسبه لي انا البنات، العجينه هذه خرجت لي 6 الكويرات، ماشي كبارين وماشي صغيورين، يعني بالحجم المتوسط. يمكن لكم البنات ديروهم صغيورين ويخرجوا لكم اكثر، ويمكن لكم ديروهم كبارين وكيخرجوا عاوتاني اكثر. المهم البنات، فاش كنسالي بالتكوار غادي نغطيها بميكا وغادي نخليها ترتاح مزيان عاود مع ما تبرد لي الحشوه. كما كتشوفوا البنات، هنا بديت نطلق العجينه ديالي، كنهز كويره ونطلقها عادي بحال اللي كنصوب المسمنه ديالي، كنصوب المسمنه ولكن كنفرقها غير بالزيت بوحديتو البنات، الزيت بوحديتو بلا زبده بلا حتى حاجه. فاش كنكمل المسمنه ديالي كنحطها ترتاح وكنرجع عاوتاني نهز كويره واحده اخرى ونستمر بنفس العمليه. بالنسبه للحشوه البنات، راها كنخليوها حتى تنشف من الماء مزيان وتنشف من الزيت، عاد كنخليوها تبرد، عاد كنطفيو على البوطه ونخليوها تبرد. فاش كنسالي البنات التصويب ديال المليويات ديالي، كنجي كنهز اول وحده صوبتها كنطلقها بحال كنطلق البنات المسمن عادي، كنهز تقريبا معلقه ولا معلقه ونص الحشوه على حسب نتوما لا كونسيته ديال اللي بغيتو ديروا في خبيزات. وكنبداو نجمعوا بهاد الطريقه كما موضح لكم في الفيديو، كنجمعوا الطريفات وكنجمعوا ثاني داك الطريفات اللي مقابلينهم ونزيروا العجينه مزيان البنات باش ما تحناش وتخرج لينا الحشوه ديالنا. كما كتشوفوا في الفيديو راه موضح كل شيء طريقه هكايا، كنخليهم كنردوهم تحت البلاستيكه ونخليهم يرتاحوا. هكا كنكملوا كاع المليويات ديالنا. دابا البنات، فاش كنساليهم بالتمر ديالهم كنهزوهم كندقوا عليهم غير شويه باش ما يجوناش غلاضين البنات، كندقوا عليهم وكنحطوهم في اللاطه ديالنا، يا ندهنوا اللاطه بشويه زيت، يا كنديروا بابي كويسه كنحطوا عليهم. فاش كنساليو البنات بالتكراس ديالهم، ما خصناش البنات يجيونا كبارين غلاضين وما خصناش يجيونا رقيقين، يعني يجيو متوسطين كما موضح في الفيديو. كندهنوهم البنات بيض وكنهزو المقص وكنبداو نقرصو فيهم كما كتلاحظوا في الفيديو، كنقرصوا لهم الجنيبات ديالهم باش كيعطينا هذا التشكيل ديال الشميشه. كنسخنوا البنات الفران على درجه ديال 180 درجه وكندخلوهم من الفوق وكنرجعوا نهبطوهم من التحت وبالصحه والراحه. كما كتشوفوا البنات، هكا كانت الوصفه ديال هذا النهار. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، نتمنى تجربوها وتردوا عليا في التعليق كيف جاتكم، وكنتمنى اللي مازال ما دخلش تشترك عندي في القناه يدخل، ومرحبا باي واحد جديد عندي في القناه.